كالعادة الأهلي نفس الأداء العك ونفس الأداء الزفت ونفس الأمور هي مفيش أي جديد اتغير عن الماتش اللي فات. كان الواحد يعني لما شاف كمية الانتقاد الكبير اللي حصلت على السوشيال ميديا الفترة الأخيرة، كله قال إن اللعيبة خلاص، اللعيبة تحس على دمها شوية، يعني الجهاز الفني لما قعد مع الإدارة قلنا أكيد مثلا هيغيروا الدنيا والكلام ده، ولكن فوجئنا إن الأمور زي ما هي، مفيش أي تغيير عن ماتش سموحة. تخيل يا سيدي أنت كده في شوط كامل ما تعملش أي هجمة منظمة. عملت تسديدات على الجون بس كله ايه، اي كلام في اي كلام. مفيش خطة، مفيش تكتيك، مفيش، كل واحد مش عارف دوره يعمل ايه. اللعيبة بتدخل في بعض، ده مش عارف يباص لمين، ده كله واقع في الاوفسايد. الكمية ميس باص فظيعة، كمية ركنيات جاتك يا جدع، ما انت ما قدرتش تستغل واحدة منها. ده سيراميكا يا راجل جاتها كورة واحدة، ركنية واحدة في الشوط الأول جوها جون. طبعا محمد هاني بيه حاضن لي اللاعب، ومش بدل ما يشترك معاه، لا حاضن لي اللاعب من تحت. اللاعب نط وحطه. الشناوي ده طالع يصد الهوا ولا يصد دبان، ومشكلة رايح للحكم يقول له ايه، قال شدك فين يا عم؟ انت عادلك تقعد ماتشين كده على الدكة تشوف مصطفى شبير كده ولا علي لطفي بيلعبوا وانت قاعد بتتفرج عليهم، ده العدل يعني. طبعا المدرب، انت المدرب ده طبعا قاعد على الخط كده تحسه مش عارف يعمل اي حاجة، مش فاهم اي حاجة الصراحة يعني. المدرب ده من وجهة نظري انا شايفه يعني ايه، لا ملوشة مع الايام دي، كان بادئ كويس في الاول بس ملوشة معاه. يعني انت عندك من اول الموسم انت ما كنتش مقتنع بمحمد هاني، ما كنتش مقتنع بمحمد هاني، مقتنع بكريم فؤاد. نزل يا سيدي كريم فؤاد باك يمين وخلي الشحات قدام، على الاقل يبقى في جبهة قوية يعني، يعملوا جبهة حلوة في الهجوم ويغطوا بعض في الدفاع. ولكن انت، انا كل كريم فؤاد اللي هو عنصر اللي هو يعني احيانا الكرة ميتة جات منها التعادل يعني. فعلى مدار شوط كامل الاهلي ما يعملش ملوش اي مظهر شرس يعني حتى على الكرة. طبعا في الشوط الثاني زي ما شفنا اهو برضو الاهلي بدأ برضو عشوائية وكلام ده، وكمية ميس باص فظيعة، وديانج ده مش عارف يسلم كورة النهاردة. والتغييرات يا سيدي دايما تعملها متأخر، دايما تعملها متأخر، ودايما لما تكون خسران او متعادل بدل ما تنزل مهاجم تاني دايما معتمد برضو على راس حربة واحد. طب ليه؟ لما انت بتلعب يا سيدي باتنين راس حربة، انت كده كده الفريق اللي عليك ده مش بيهاجم اصلا. ثانيا برونو سافيو اقسم بالله يا اخوانا في لعيبه في الممتاز به والله العظيم احسن منه 100 مره. مش هقول لك في الممتاز الف، لا في الممتاز به في لعيبه احسن منه 100 مره. وثانيا لما تيجي تعمل في التغييرات، يعني انت يعني الواد اللي اسمه تنزله رأفت خليل ده، يعني حرام عليك، لاعب 18 سنه يعني كنت تضغط الضغطه دي يعني. ده مدخله في ماتشين مكهربين عايزه يعمل لك الفارق يعني. اي نعم ماشي السن ده في اوروبا مثلا ماشي بيعمل كل حاجه، لكن انت عندك الوضع مختلف. مش لاعب 18 سنة هو اللي هينزل يعمل لك الفارق يعني، أو حاجة برضه هيبقى لسه عنده الرهبة يعني. فاللاعب زي كده لو حصل عليه انتقاد يا اخوانا هيتحرك. ثانيا لما يعني الأهلي حتى الجون اللي جبناه يعني من ضربة جزاء، يعني من كرة ميتة، من كرة ميتة لولا ما اشترك فيها كريم فؤاد، لولا ما ايه جت ضربة الجزاء. لكن اللي يزعل واللي يضايق إن أنت من بعد ضربة الجزاء مالكش أي هجمة خطيرة. جبت ضربة الجزاء في الدقيقة 79، بعد كده ما عملتش أي هجمة خطيرة على الجون، ولا أي هجمة خطيرة تقول حتى يا دي في فرصة ضاعت. يلا كده انت بحوالي 15 يوم كده ضايع منك كمية نقط حلوة، 3 تعادلات. ادي سيراميكا، ودي قبليها فاركو عدى بستر ربنا، وفيوتشر وسموحة. كمان معاك الماتش الجاي السلام بيراميدز ده حاجة يعني ماتش مجندل. يلا على الله بقى يحسوا على دمهم، اما نشوف اخرتها معاهم دول.